أستغفر الله أستغفر الله ربي ربي من كل من كل ذنب ذنب أذنبته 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 عمدا عمدا أو خطأ أو خطأ سرا سرا أو على أو على نية وأتوب نية وأتوب إليه إليه من الذنب الذي من الذنب الذي أعلم أعلم ومن الذنب الذي ومن الذنب الذي لا أعلم لا أعلم إنك إنك أنت أنت علام الغيوب علام الغيوب وستار العيوب وستار العيوب وغفار الذنوب وغفار الذنوب ولا حول ولا حول ولا قوة ولا قوة إلا إلا بالله بالله العلي العظيم العلي